معلومات عن نادي مانشستر سيتي. مانشستر سيتي، والتي تعرف بالإنجليزية مانشستر سيتي، هو من أكثر الأندية كرة القدم ناشطا في الدوري الإنجليزي الممتاز من مدينة مانشستر، وملعب النادي هو ملعب الاتحاد أو الاتحاد ستاديوم، وهو خامس أكبر ملعب في الدوري الإنجليزي الممتاز، وتأسس في عام 1880 ميلادي باسم أستي ماركس. تطور لاحقا ليصبح أردويش اف اي اس عام 1887، حتى أصبح لاحقا بما يعرف بمسماه الحالي مانشستر سيتي فوتبول كلوب، وذلك محاولة من ملاك النادي لتمثيل للمدينة بأكملها. وحقق أول بطولة له عام 1889 ميلادي، حينما أنهى الموسم بطلا للدوري الدرجة الثانية. وفي عام 1904 فازوا على بولتون ووردز في نهائي كأس الاتحاد الإنجليزي في كريستال بالاس، ليصبح بذلك أول فريق من مانشستر يفوز بكأس كبيرة. إنجازات مانشستر سيتي: عاش النادي أبهى عصوره خلال فترة أواخر التسعينيات وأواخر السبعينيات من القرن العشرين، ففاز بدور الدرجة الأولى وكأس الاتحاد الإنجليزي وكأس الكؤوس الأوروبية، وذلك تحت قيادة جون ميرسر ومالكوم أليسون. ثم بدأ بالتراجع تدريجيا حتى آلت الأمور به إلى ما يهبط إلى الدرجة الثانية، ولكنه سرعان ما استعاد مكانته في الدوري الممتاز، واشترى النادي مجموعة أبو ظبي المتحدة للتنمية والاستثمار، وأصبح النادي من أغنى الأندية في العالم. إليكم أبرز الإنجازات النادي أوروبيا ومحليا. محليا: بطل الدوري الإنجليزي الممتاز 6 مرات، بطل الدوري الدرجة الإنجليزي 7 مرات، بطل الدوري الدرجة الثالثة مرة واحدة، بطل كأس إنجلترا 6 مرات، بطل كأس الرابطة الأندية الإنجليزية المحترفة 6 مرات أيضا، وبطل كأس الدرع الخيرية 5 مرات، برصيد 31 بطولة محلية بمختلف الدرجات. أما أوروبيا فلديه لقب وحيد حققه عام 1970، وهو كأس الكؤوس الأوروبية. في عام 2011 تمكن مانشستر سيتي من التأهل لدوري أبطال أوروبا لأول مرة في تاريخه، وذلك بقيادة المدرب الإيطالي روبرتو مانشيني. ولم يستطع الفريق الإنجليزي حتى الآن من بلوغ هدفه المنشود، وهو الوصول إلى النهائي دوري أبطال أوروبا والظفر بذات الأذنين، اللقب الأغلى على صعيد الأندية الأوروبية. أرقام إحصائيات النادي مانشستر سيتي: يعيش مانشستر سيتي في الوقت الراهن أحد أهم فتراته الذهبية مع مدربه الإسباني بيب غوارديولا، حيث حقق أعلى رصيد النقاط في تاريخ البريمير ليج في موسمين متتاليين، 100 نقطة بموسم 2017-2018 ميلادي، و98 نقطة موسم 2018-2019. كما أنه في الموسم المنصرم حقق ثلاثية محلية، ليصبح بذلك أول فريق إنجليزي يحقق الثلاثية التاريخية خلال الموسم واحد في تاريخ كرة القدم الإنجليزية. دوري الإنجليزي الممتاز: كأس الاتحاد الإنجليزي، كأس رابطة الأندية الإنجليزية المحترفة. وفيما يأتي أبرز الأرقام والإحصائيات لنادي مانشستر سيتي في الدوري الإنجليزي الممتاز عبر تاريخه. إحصائيات فريق مانشستر سيتي: لعب مانشستر سيتي عبر تاريخه في البريمير ليج 848 مباراة، فاز 391 مباراة، وخسر 261 مباراة. أما الأهداف: سجل 1374 هدف، واستقبل في مرماه 975. كان النصيب الأكبر من الأهداف المسجلة للهداف التاريخي للنادي الأرجنتيني سيرجيو أغويرو برصيد 231 هدف. خرج بشباك نظيفة 277 هدف، حقق منها الحارس البرازيلي أديرسون 20 مرة هذا الموسم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، واترك لنا تعليق تحت الفيديو ليصلك كل ما هو جديد بحول الله.